بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين. اليوم أول يوم لسنة دراسية جديدة بفضل الله تعالى ومنه. هذه السنة الرابعة لقسم التخصص للغة العربية عن بعد، والله وفقنا في السنوات الماضية الثلاثة، حيث خرجنا بعض الطلبة والطالبات مستفيدين من هذه الدورة السنوية. فبما أنها سنة جديدة واليوم أول يوم للدراسة، أقدم بعض الإرشادات لطلابنا الأعزاء وطالباتنا العزيزات. قبل كل شيء نرحب بكم في قسم التخصص للغة العربية عن بعد، ونقول لكم أهلا ومرحبا. لا شك أن هذا جهد كبير وتضحية كبيرة من قبلكم، أنكم تفرغون أوقاتكم للدراسة عن بعد. طبعا نعرف جميعا أن الدراسة في المدرسة أسهل من الدراسة عن بعد. الإنسان كيف يركز أفكاره وهو في بيته، كيف يفرغ نفسه وهو في أشغاله، فهذه التحديات موجودة كلها. ولكن مع ذلك أي طالب عزم وحزم استفاد. فقبل كل شيء نخلص نياتنا لله تعالى، ونتعلم اللغة العربية التي هي لغة نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فلذلك هذا البلد المسلم أحق وأجدر بهذه اللغة، ونحن بني هذا البلد يجب أن نتكلم بلغة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فلذلك من شأن العالم أقل شيء، بل من شأن المسلم على العموم، أن يتكلم بلغة النبي صلى الله عليه وسلم. ولا يخفى على واحد منا أن البلاد الكثيرة التي فتحت في زمن الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم ما كانوا يتكلمون في البداية بالعربية، ولكن بعد الفتح صارت لغتهم لغة عربية. ومن أجل تلك البلاد مصر. كلنا نعلم أن مصر ما كان بلدا عربيا، ولكن بفضل الله تعالى وبجهود الصحابة وبدخولهم في الإسلام مباشرة غيروا لغتهم إلى لغة العربية. ومثل ذلك المغرب والمراكش موريتانيا وبلاد أخرى كثيرة التي لم تكن من قبل بلادا عربية، ولكن بسبب دخولهم في الإسلام، يعني هذه الشعيرة كانوا يعدونها شعيرة الإسلام، أكبر شعيرة للمسلمين أن يتكلموا بلغة واحدة. فلذلك بارك الله فيكم، نحن أول يوم لنا يجب أن ينوي كل طالب منا وكل طالبة أن يكون مستعدا للدروس القادمة، لا يفوت هذه الفرصة أبدا. أنت إذا ما بدأت بداية جيدة، بداية قوية في سماع هذه الدروس وفي حفظها وفي كتابتها وفي تسجيلها وفي حل تمارينها، فلا يمكنك بعد ذلك أن تدرك ما فاتك في البداية. لذلك نبعد عن أنفسنا الكسل والخمول
ونعزم ونتنشط ونسأل من الله تعالى أن يوفقنا للاستفادة من هذه الدروس. فبارك الله فيكم. كل طالب يعزم أن يكون هو المستفيد من هذا الدرس، يستفيد غيره أو لا يستفيد، ولكن هو يستفيد. هذا أول شيء. ثانيا، كل ما نطالبكم به يجب أن يكمله كل طالب، لا يفوت أي شيء، لا يتخطى أي شيء، لا يتجاهل أي شيء، وإنما يكمل كل ما كلف به. أي شيء كلفت به يجب أن تنجزه. كلفت بحفظ الحديث، احفظه. كلفت بحفظ بيت شعر، احفظه. كلفت بحفظ الحوار، احفظه. كلفت بكتابة التمارين، اكتبها. فما عندك يا أخي إلا سنة واحدة وستتخرج من هذا القسم بإذن الله تعالى معلما ناجحا. فلذلك أرجو من كل طالب أن يكون نشيطا، وأن يراقب نفسه بنفسه، أن يجعل مراقبة الله أهم. نحن صحيح أننا لا نقدر أن نراقب ونتابعكم جيدا لأنكم بعيدون عنا، ولكن كل واحد يراقب نفسه، كل واحد يتابع نفسه، يسأل كل يوم نفسه هل هو حفظ ما كلف بحفظه، هل هو سمع الدرس، هل هو فهم. فبمثل هذه المتابعة بإذن الله تعالى سوف يستفيد الجميع. والطالب الذي لا يهتم، لا يسمع ولا يحفظ، لا يكتب، لا يحل التمارين، فبإذن الله تعالى سوف نعتذر إليه، لأننا أخذنا هذه المرة رسوم قليلة آملا في استفادة الطلبة حتى يستفيد عدد كبير من الطلبة. ولكن مع ذلك إذا كان هناك إصرار، تخلف، تقصير من الطلبة، فبإذن الله تعالى سوف نتشاور في أمره ونخرجه من هذا القسم. فلذلك بارك الله فيكم. أنا المواد التي كلفت بتدريسها منها ديوان الإمام الشافعي المسمى بالجوهر النفيس في شعر الإمام محمد بن إدريس. وطبعا هذا كتاب الإمام الشافعي رحمه الله، محمد بن إدريس، في الأشعار، أشعاره التي هي معروفة، فنحفظ منها كذلك بإذن الله تعالى يوميا، ولو بسيطا ولو قليلا، ولكن يجب أن نحفظ، لأن هذه كل ما ندرسكم تقويكم في اللغة العربية. أنت إذا أردت أن تكون متكلما باللغة العربية متحدثا بها وبطلاقة، فيجب أن تتعلم أن تجتهد في هذه الكتب التي اخترناها لكم. بارك الله فيكم. وإن شاء الله تعالى من الغد سوف نبدأ بهذا الكتاب ديوان الإمام الشافعي رحمه الله، وكذلك بالأساليب الأدبية. والمعلمون الآخرون طبعا كذلك يرسلون إليكم دروسهم، ونحن كذلك نريد لكم مستقبلا نيرا ومستقبلا زاهرا، ونحاول أن نجتهد معكم في كل شيء ولا نقصر، ولكن نريد منكم كذلك الجهد والمثابرة، لأنه كما قيل لا تصفق يد واحدة. بيد واحدة كيف تصفق؟ لا يمكن، لا بد من اليدين. وكما قيل يد واحدة لا تمسك رمانتين. نحن بدورنا نجتهد في التدريس، وأنتم بدوركم اجتهدوا في الدراسة. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.